بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، فهذا نظم صفات النبي صلى الله عليه وسلم لفضيلة الشيخ مولاي ابن حمين الشنقيطي. وبعد، يا من شغفوا بأحمد وكان حبه لديهم مقصدا، دونكم من وصفه عقد الجمان منظومة وجيزة مع البيان، ولم أكن مدعيا حصر الصفات إذ بحرها غلاب غوص الكلمات، لا سيما من الصفات يأتي مما عليه نص بالآيات، لكنما قطفت لي من روضه رجاء أن يسقيني من حوضه، هو النبي المصطفى الأبر، أبلج يعلوه البهاء أغر، أدعج أحور أزج أقرن، طلعته من كل شيء أحسن، ولم تعبه زجلة وسيم، أجرد شذن لين قسيم، ليس بأمهق وليس أحمر، كان قواما بين ذاك قمر، وربعة بين القصير والطويل، منطقه اللؤلؤ حلون وجميل، كلامه كخرزات من درر، نظمن لا نزر وليس بهذر، إذا تكلم رؤيا النور يخرج منه اللؤلؤ المنثور، وكان أزهر مضي الثغر أزهى وأبهى من تمام البدر، مدور الوجه وواسع الجبين، ووسط بين النحيف والسمين، أهدب الأشفار نقي أفلج، والخد منه نضر وأبلج، وأشكل العينين منهوس العقب، يفتر عن حب الغمام المحتجب، ضاحكه تبسم مع وقار، يهابه الكل صغار وكبار، ضخم الكراديس دقيق المسربة، فمن رآه هابه وأعجبه، كان ضليع الفم سبط القصب، إذا مشى تخاله في صبب، لحيته فيها كثافة، وكان من الجمال والكمال بالمكان، وشعره لم يك بالجعد القطط وليس بالسبط، وكان في الوسط، منبته يبلغ شحمة الأذن، وما عدا الرأس فقل في البدن، وهو شديد في السواد فاحم، والشيب فيه شعرات تعلم، كان مسيح الصدر رحب الراحة، راحته باردة فواحة، عرقه من كل مسك أطيب، والعرف منه طيب مطيب، واصفه يقول ما شممت ريح أطيب من عرف نبينا المليح، وما مسست من حرير بيدي ألين من كف النبي أحمد، وما رأت عيناي من ديباجي ألين من جسده الوهاجي، وكان في رؤيته محفودا، معظما في سمته محشودا، وكان بين كتفيه الخاتم، وكان مربوعا وهو الخاتم، أعطي يوسف الأبي شطر الجمال، وأحمد حاز الجمال بالكمال، قد فاضت القلوب والأرواح بحبه وأعرب الأقحاح، أحبه الجبل والمحراب، والجدع ذاك العجب العجاب، وحبه واجب كل مسلم، لأنه تقرب للمنعم، وليس كل مدع لحبه مصدقا في قوله فانتبه، إذ حبه بين الغلو والجفا، قد ضاع من أمته يا أسفا، أما عن الناس فهو أشرف معادن العرب، وذاك يعرف، مولده قد كان من نكاح
حاشاه أن يولد من سفاح. فالطهر في آبائه الأخيار من الذبيح للذبيح جاري. هذا كان نذر من صفات المصطفى الرحمة المهداة للناس شفاء. سهل العبارة قريب المأخذ لهند وابن والغلام والذي. ثم الصلاة والسلام الأكملان عليه والآل على مر الزمان. قد تم ما أردت من تنسيقه والحمد لله على توفيقه. قد تم ما أردت من تنسيقه والحمد لله على توفيقه.